السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم بوصفة جديدة. وصفة اليوم سهلة وبسيطة مضمونة ومجربة لتقوية المناعة تدريجيا، وأيضا تساعد على التخلص من الزكام والسعال قدر المستطاع، بالذات ممتازة للأطفال، ممتازة للي يعانون من مشاكل بالجهاز التنفسي مثل الربو، مثل زكام والسعال المستمر. أيضا هنا عندنا مواد سهلة وبسيطة متوفرة عند جميع البيوت. أبسط شيء هنا موجود زنجبيل، قطع زنجبيل طازج، زعتر بري، وأيضا ليمون. الزعتر البري إذا ما كان عندكم عشبة تازة ممكن أنه تجيبون زعتر عادي، أوريغانو أو تايم موجود بالمحلات بخانة التوابل، يكون ناشف، ممكن تستخدموه بدون أي مشكلة، لكن أنا هنا عندي التازة فأفضل أستخدمه، وأيضا جماليا يكون شكله أحلى وأرقى. فأول شيء هنا دا أستخدم هي شرائح ليمون. شرائح ليمون دا أسطرها هنا بعلبة زجاجية، أسطر الزعتر، بعدين أخلي فوقها زنجبيل وأيضا شرائح ليمون، ماكو أي مشكلة أيا كان تستخدمون. أول أهم شي تخلون كل المكونات بعلبة زجاجية، وبعدين تضيفون عليها عسل تازة. العسل التازة راح يخلط ويا المواد هاي مثل ما تشوفون. راح أغلق الزجاجة وأخليها لمدة 6 إلى 8 ساعات. خلال هاي الفترة العسل راح يسحب كل الفوائد والزيوت العطرية الموجودة بالمواد، يسحبها ويشكل شراب ممتاز يحتوي على كل الفوائد الموجودة بالمواد هذني. وبعدين راح تصفون الشراب بعد 6 إلى 8 ساعات وتخزنوه بالثلاجة وتستخدموه بطريقة سهلة وبسيطة، إلها تأثيرات يعني فوائد عديدة للتخلص من الالتهابات، وبالذات التهابات الرئة، تتخلص من السعال، ممتازة للأطفال ما راح يحسون بطعم الزنجبيل وأيضا طعم المواد الثانية. ممكن تسوون وصفة حسب الأشياء اللي موجودة عندكم، يعني بدل الزنجبيل ممكن مثلا تخلون بصل أو ثوم. أنا مسويتها من قبل بخلطة مسبقة من قبل سنتين، إذا تشوفون راح أخلي الرابط للفيديو بالأسفل صندوق الوصف. سويتها بخلطة من البصل والثوم والليمون والزنجبيل، وبعدين خليت فوقها العسل مدة 8 ساعات، صار الشراب جاهز. صفيته خليته بالثلاجة. طريقة الاستخدام جدا سهلة وبسيطة. تحتاجون ملعقة واحدة 5 مل، معادلة ب5 مل 3 مرات باليوم خلال فترة المرض. يعني إذا الطفل أو إذا أنتم تعانون من السعال والزكام تستخدمون ملعقة واحدة 3 مرات باليوم بعد الأكل. تساعد هذا الشيء يتخلص من السعال، يتخلص من الزكام إن شاء الله تدريجيا، وأيضا يساعد على تقوية المناعة، يعطي الجسم المعادن والفيتامينات الأساسية. هاي الخلطة دائما موجودة عندي وأستخدمها بطريقة مستمرة، بالذات خلال فصل الشتاء، لأنه عندنا هنا الشتاء في فنلندا جدا قوي وبارد، ومرات درجة الحرارة توصل إلى -30. فلازم دائما نحاول أنه نقوي المناعة، ونحاول أنه نعطي الأطفال بالذات الوسائل والفيتامينات والمعادن الأساسية حتى تساعد أنه تقوي المناعة وتحارب الزكام والسعال وإلى آخره من فيروسات تصير بالذات بالشتاء. ممكن أيضا تستخدمون هنا بهارات، إذا عندكم مثلا فلفل أسود، إذا ما كنتوا تستخدموها للأطفال تستخدموها فقط للكبار، ممكن تستخدمون فلفل أسود بهاي الخلطة، حبيبات من الفلفل الأسود قبل لا تضيفون العسل. ممكن أيضا تستخدمون كركم تازة، هنا عد يبيعون كركم تازة عد بالمحلات السوبر ماركت، أو تستخدمون الكركم الباودر أو الزنجبيل الباودر إذا ما كان عندكم زنجبيل تازة. أتمنى تجربون هاي الوصفة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تسوون اشتراك ولايك حتى نستمر وتدعمونا نسوي المزيد إن شاء الله. مع السلامة.